السلام عليكم. عبد الاله بن كيران دوز واحد الولاية بسلام، لكن الولاية الثانية داروا ليه ما يسمى بال blocage، داروا ليه العصا في الرويضه، داروا ليه الصابونه. شكون اللي دار ليه؟ المخزن. سخر لهذه المهمة شكون؟ سيد عزيز اخنوش ومن معه. لذلك بن كيران ما تسرطاتلوش وما بغاش تنسالو، فكلما سنحت له الفرصة انه يشير على بن كيران فلا يتردد ولا يتوانى. واخرها المناسبة ديال فاتح ماي. دائما بن كيران يتملكه غرور عجيب، ويصور نفسه على انه هو ما نعرف شكون هو ذاك اللي جاء لينقذ الامة من الضلال، ولولاه لا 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 لا، وانا الذي فعلت وانا الذي صنعت. ماذا فعلت وماذا صنعت؟ التطبيع مع اسرائيل، الحزب ديالك اللي داروا، اصلاح نظام التقاعد، عباد الله كاسم كيدعيو عليك، في الوقت اللي كتمتع انت بالريع 7 المليون سنتيم شهريا ريع.